مرحلة انقطاع الطمث أو الدورة يلي بتسميها مجتمعاتنا مشكورة بسن اليأس هي مرحلة طبيعية من حياة النساء. كل حدا عنده رحم، ما فينا نحصرها فقط بأنها مرحلة نهاية الخصوبة، بالتأكيد أنها مش نهاية الحياة. خلينا نحكي عن مرحلة ما بعد انقطاع الدورة والعوامل يلي بتفوت بتجاربنا، وليش مهم كنسويات نشتغل على تغيير علاقة المجتمع بانقطاع الدورة وقيمتنا بهذا المجتمع. ليس من السهل أن يتحمل الرجل مشقات ومطبات العمل ويعود إلى منزله لمآسي امرأته التي تمر بالتغيير بحياتها. هيك كانت تكتب الدعايات لأدوية ركلجة الهرمونات بالمجلات الأمريكية والأوروبية بين الخمسينات والستينات. مش لحالها، كتير من التسويق لهذا الدواء يلي ممكن يساعد بتخفيف عوارض انتهاء الدورة كان متعلق بالمحيط يلي لازم يتخلص من نق النساء يلي بوجعوا الراس بمتاعبهم. مرحلة انقطاع الدورة تعتبر بمثابة لغز لكتير أشخاص، فمنسميها بسن اليأس، والتسمية لحالها بتزيد الهم على الغم. لكن شو هي هالمرحلة بيولوجياً؟ أولاً، هالفترة فينا نقسمها على 3 مراحل. أول مرحلة تسمى بمرحلة ما قبل الإياس، وهي ما قبل انقطاع الدورة مباشرة. بيصير فيها شوية تغيرات بنسب هرمونات الأستروجين والبروجسترون يلي بتقل بالجسم، وهي الهرمونات بتأثر بشكل كبير على صحتنا ووزننا، توزيع العضل والشحم، صلابة العظم وحرارة الجسم، وغيرها من العوارض يلي بتتغير لما نوصل لسن البلوغ كمان. بعدها في عنا مرحلة انقطاع الدورة. فينا نحدد هالمرحلة إنها أول سنة منعيشها بدون ما تجينا الدورة ولا مرة، يعني من آخر مرة إجتنا بيكون مرق سنة. من بعدها المرحلة يلي بترافقنا لباقي العمر مرحلة ما بعد انقطاع الدورة. بتوقف عنا الدورة بعد ما يخلص عدد البويضات الموجودين بالمبيضين. كل دورة شهرية المبيضين بنزلوا بويضة أو أكتر. نحن أساساً نخلق عنا بين 1,000,000 و2,000,000 بويضة، بس نبلغ بيكون صار عنا بين 300 و500 ألف بويضة، وسنين الخصوبة بنستخدم فيها بين 300 و500 بويضة، الباقي منها بيموت تدريجياً. فطبيعي بوقت معين هالبويضات يخلصوا، أو يلي ضلوا يكونوا كبروا كتير بالعمر وقدموا وبطلوا صالحين. ومع أن انقطاع الدورة بيصير عادة بين 45 و 55 سنة، بس في أشخاص تنقطع دورتهم بوقت أبكر لأسباب مختلفة. ممكن يكون بسبب التدخين، أو مشكلة بالهرمونات، أو العلاج الكيماوي للسرطان، أو إنه صارلن عم ياخدوا حبوب منع الحمل لفترة طويلة. أما عوارض انقطاع الدورة فبدنا نفكر فيها تقريباً كالعوارض المعاكسة لعوارض البلوغ، لأنه الهرمونات يلي غيرت أجسادنا وقتها عم تخف بجسمنا هلأ. جسدياً أكتر عارض منشوفه هو العرق والشوب بعز البرد، العرق خلال النوم، ترقق العظم، والجفاف المهبلي يلي ممكن يخلي ممارسة الجنس مزعجة أو موجعة. كمان زيادة احتمال التعرض لاضطرابات أو مشاكل بالقلب. وأحد الأسباب هو انخفاض الأستروجين يلي هو من الهرمونات يلي بتخفف عادة مشاكل القلب، بتساعد على زيادة مرونة الأوعية الدموية وإزالة الدهون بالشرايين. العوارض النفسية بتشمل تقلبات مزاجية بالوقت يلي عم تتغير فيه نسبة الهرمونات، كمان تعب وإرهاق، وبعض المشاكل يلي بتصير مع الذاكرة ممكن تتفاقم وقتها. اجتماعياً نعرف إنه ينظر للمرأة يلي عم تمر بمرحلة انقطاع الدورة إنها عم تخسر قيمتها بالمجتمع من ناحية الإنجاب، خاصة إذا ما خلفت أصلاً. الثقافة الذكورية بتنظر للمرأة إنها أكثر جمالاً وانجذاباً بفترات الشباب، وحياتها لازم تخلص بعد مرور هاي المرحلة، ما فيها تحب أو تنبسط أو حتى تمارس الجنس. خسرت جزء كبير من يلي بخليها أنثى. طبعاً هذا حكي ولو معمم عم يتغير شوي، مش موجود بنفس الشكل بكل المجتمعات أساساً. نسبة كبيرة من النساء بيشعروا بزيادة الرغبة الجنسية بعد هاي الفترة، بيصير عندهم تطلع أكتر للذة من قبل، مع أنه المجتمع بلش يعاملهم كلا جنسيين. مع ذكر كل هاي العوارض يلي ممكن تصير مع انقطاع الدورة، مهم أذكر أنه مش كل الأشخاص بيمروا فيها، أو حتى بيمروا ب10% منها. لكن شو ما كانت نسبة الأشخاص يلي بيعانوا من عوارض صعبة، مهم يكون في جهد على أنه نتعامل مع هاي التغيرات بشكل سليم. ليش عم نحكي عن انقطاع الدورة وهي أمر طبي؟ لأنه بكل بساطة الطب شيء سياسي. كيف منتعلم عن مراحل حياتنا بيتأثر بالمحيط الاجتماعي والثقافات المحلية، والطب مسيس بالأخص فيما يتعلق بالنساء والأقليات، وهذا الشيء بيأثر بشكل مباشر على كيف المجتمعات تتعامل مع النساء أو الأشخاص بعد عمر معين. من أول بداية اهتمام الطب الحديث بمرحلة انقطاع الدورة تم التعامل مع الموضوع كنقص أو بمثابة إخصاء للنساء،
وتم تسميته بالديكي وكأنه مرض أو زوال للإنسان بدل من أنه مرحلة طبيعية. لفترة طويلة كانت النساء بهذا العمر ما تشمل حتى بالدراسات عن الأدوية المختلفة، فما بنعرف إذا هاي الأدوية إلها أثر مختلف كل ما كبرت النساء بالعمر. مع ظهور بعض الأدوية اللي بتعالج العوارض، خاصة لعلاج الهرمون البديل يلي بيستبدل الهرمونات يلي عم تقلب الجسم بهرمونات مشابهة لتخفيف العوارض، صارت تحصر معاملة انقطاع الدورة بهذا الحل السحري، وهيك بيختص المجتمع على حاله أي مسؤولية تجاه النساء بهذا السن. تفكير بمشكلة إلها شق اجتماعي على إنها مشكلة بيولوجية بحت بسبب لنا كسل لما نفكر بكيف فينا كمجتمعات نحسن حياة النساء بعد عمر معين. فالنساء يلي بتشتغل مش مضطرة تاخد دواء كرمال تضل منتجة، مفروض الأشغال تكون مرنة تحترم العوارض يلي عم نمر فيها، وهالأدوية ما المفروض تكون محصورة بإيدين الأشخاص يلي بتقدر تدفع. مفروض مثل كل الأدوية تتوفر بشكل رخيص إذا مش ببلاش. سن انقطاع الدورة ما المفروض يعامل كأزمة شخصية، بل مرحلة نصف المجتمع بيمر فيها، ما بتنتقص مننا كأشخاص ولا بتقلل من قيمتنا ودورنا بالمجتمع، ولا شيء المفروض نخجل منه ونخبيه. بالعكس هي مرحلة فيها تكون مريحة، مش مضطرين نخاف فيها من الحمل يلي مش مخططين إله، أو مثل ما بتسميه نوال السعداوي ممكن يكون سن الحكمة يلي بتتحرر فيه النساء من ضغوط الإنجاب وتقلبات الهرمونات. طبعاً الصورة مش وردية أبداً، فعوامل كتير مثل المصاري والمحيط والصحة بتأثر على هاي التجربة، بس بالنهاية تغيير تفكيرنا بانقطاع الدورة ممكن حرفياً يغير أثرها علينا جسدياً ونفسياً. هاد بحد ذاته كفاية لأنه نشتغل على تغيير فكرة المجتمع عن هالمرحلة الطبيعية بحياتنا. شكراً لمشاهدتكم للفيديو. إذا عم تمروا بهالمرحلة، شو هي الأمور يلي بتحبوا المجتمع يفهمها أكتر؟ إذا حبيتوا هذا الفيديو اعملوا لايك وسبسكرايب، شاركوا مع غيركم، وإذا عبالكم تدعموا القناة مادياً فيكم تشتركوا عبر باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاي.